بره كده. مش هقول لك يا عبدين نجوم نجوم. يلا عادي نقطه واحده. لا استنى. برافو جود. امسك امسك معاه. اسمع يا حسني امسك معاه هو يعورك. امسك امسك كشاف سلوتيب سلوتيب اهو اهو. هو يعورك. برافو. الحمد لله الحمد لله. ده التمساح اللي اتمسك امبارح في المنطقه حوالين جزيره النباتات. النهارده ان شاء الله هنعمل له اعاده اطلاق البيئه الطبيعيه في بحيره ناصر. البيئه الطبيعيه الوحيده حاليا في مصر للتمساح هي بحيره ناصر، واي طيب تمساح في نهر النيل شمال السد العالي فبيتم من خلال الادخال، يا اما من خلال الانشطه الغير مشروعه اللي بتتم على التماسيح، زي بعض الاماكن بتعرض تماسيح للاجانب او للسياح وبعضهم بيبيعها والناس بتفتكر ان دي بيئتها الطبيعيه وممكن تعاطفا معاها، ممكن يروح مرجعينها للنيل على اعتبار ان ده المكان الطبيعي بتاعها.